الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم دابا صدمة كبيرة بزاف. فيديو متداول على منصات التواصل الاجتماعي، كيظهر فيه واحد المجموعة من السكيريه، واحد المجموعة من المساخط والدين، وهما كيعطيو قرعه بيره مسكر لهذا الولد الصغير. هذا الفيديو هذا اللي تم التداول على نطاق واسع على منصة فيسبوك، يبان فيه كما قلت لكم هذا الطفل هذا. بغينا نعرفوا مال المسؤول على هذا الفيديو هذا، وهذه راه مهزله كبيرة جدا وخصهم اقصى العقوبات. كيف يعقل بان طفل صغير ما كيتجاوزش العمر ديالو 12 سنة حتى ل 10 سنين سنة كيتم اعطاؤه قرعه ديال البيره اللي هي مسكر وقرعه ديال الشراب، وكيقولوا له اشرب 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 تحت التهديد، بغاو يسكروه. والغريب في الامر هو ان هذه المجموعة من المساخيط دايرين فيديو حاليا وكيروج على مواقع التواصل الاجتماعي. كما كتشوفوا حاليا الفيديو هذا راه ضربه موجعة بزاف للطفوله. الفيديو هذا غادي يمثل واحد الضربة قاسية للناس اللي عندهم الوليدات ديالهم. كيف يعقل بان هذا التهور كبير جدا من هذه المجموعة من الناس اللي هما كيسكروا سكيريه وحاطين دري صغير وعاطينه قرعه ديال الشراب؟ اشنو بغيتو توصلوا لينا في هذه البلاد؟ واش بغيتو تقولوا لنا في هذه البلاد راه شراب عادي؟ واش بغيتو تقول لنا في هذه البلاد راه يمكن اي واحد يشرب ويشرب ولده؟ واش بغيتو تقول لنا في هذه البلاد بانه ما كاينش القانون؟ واش بغيتو تقول لنا في هذه البلاد بانه يمكن ندير اي حاجة فيها؟ اليوم امر غريب جدا كيوقع في احد المدن المغربيه. مجموعة من المساخيط خصهم الاعتقال فورا وخصهم اقصى العقوبات، لانهم كيديروا شي حاجة اللي خايبة وخارجه عن القانون.